السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غندير معكم عصير صحي بالنسبة للناس اللي عندهم فقر الدم، فقر الدم حاد. يعني هذا العصير هذا خصهم يتبعوه يوميا، وان شاء الله غادي يكونوا بصحة جيدة ان شاء الله وبالتعافي ان شاء الله وبالشفاء يا ربي. كنحتاجوا تقريبا واحد الباربه الشمندر، وعندنا جوج ديال البسباس، وعندنا كيوي، وعندنا ال pamplemousse، وعندنا داك التيل ديال البسباس، وعندنا الكرافس، وعندنا المعدنوس. وكنخلطوا هاد العصير هذا بالماء ونضيفوا ليه العسل. الا كان عندكم العسل ديال الدغموس يكون احسن، ولا ما عندكمش العسل ديال الدغموس ديروه طبيعي بلا ما ديروا السكر الابيض. ونتمنى لكم صحه جيده ونتمنى يعجبكم هذا العصير هذا.